سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف أمراض السرطان. اللهم اشف أمراض السرطان والقلوب والأذهان يا أرحم الراحمين. اللهم وحد صفوفنا. اللهم وحد صفوفنا يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا أرحم الراحمين. اللهم أبطل السحر. اللهم أبطل الحسد والعين. اللهم إنا نعوذ بك من كل حاسد. اللهم إنا نعوذ بك من كل ساحر. اللهم إنا نعوذ بك من كل ساحر. اللهم إنا نعوذ بك من كل عائن. اللهم إنا نعوذ بك من أشرار العين وأشرار الحسد وأشرار السحر يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من كل شر ومن أشرار الإنس والجن يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من كل سحر المأكول والمشروب والمرشوش والمنفوس والمعقود. اللهم حل كل عقد السحر. اللهم حل كل عقد السحر. اللهم حل كل عقد السحر يا أكرم الأكرمين. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. طهور إن شاء الله بإذن الله تعالى